وياكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ علي العراقي يمي بحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت. اليوم راح نلعب ماينكرافت، لكن لازم نلاقي diamond. لازم هذا التحدي هو تحدي نلاقي diamond اللي تحداني به متابع بذاك الفيديو. يلا ترسبنا احنا بس، ولا قبل ان تنسوا like واشتراك وفعل جرس التنبيهات ليصلك كل ما هو جديد. شباب، لايكاتكم، انا بس لايكاتكم على ذاك الفيديو الاسطوري. شكرا على الدعم الاسطوري منكم وعلى اللايكات، وونس like ولطيف من عندك واشتراك ومشاهدة ممتعة. شباب، اول ما رسبنا، شوف قلت قدامي temple، يعني حظ اسطوري، بلكي تلاقي بي diamond ونخلص هذا التحدي بسرعة. يا الله، بسم الله. شباب، عاشت ايدكم على الدعم على ذاك الفيديو اللي نشرته، اللي هو فيديو شوفكم بيه ال server، فيديو يعني اسطوري. كسر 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 كسر. اخ، دير بالك. ذهب، اشطط. ايش زينة شوية، اكو diamond. اوه، فزنا التحدي شباب، اللي هو ثلاث دايموندات. راح نموت، bye bye. وهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، تنسوا like واشتراك وفعل جرس التنبيهات. ومثل ما شفتوا ختمنا التحدي وفزت على ذاك التحدي. التحدي شوف عم موت تلقاني. اذا تريدون هم تريدون تحدوني، اعطوني رايكم بالتعليقات، و bye bye، تصبحون على خير.